انت الان تعلمت هذه الحرفه علشان لما تيجي تحط الكلام تيجي تحط اللحن تعرف فين تحط النغمه الفلانيه في الكلمه الفلانيه بالاحساس الفلاني علشان توصل اكثر من موضوع انك انت تستعرض، كمان علشان انك توصل الكلمه بشكل سليم وبشكل كويس. ايضا من ضمن الاشياء اللي ممكن تصنع فيها النغم هي ايضا الصوره. يعني الصوره الان تقدر من ضمن الاشياء اللي يستخدموها حتى هنا في القناه لما مثلا يسوي مسلسل مع الحوار ومع هذا يكون فيه ايضا شيء مؤثرات للتصوير، يعني حتى بالضبط. وكيف تختارها وكيف يتم اختيارها؟ يتم اختيارها حسب المشهد، حسب الموقف، حسب الفعاليه، وهذا شيء يعني صحيح. يحتاج انك تشوف وتعرف يعني صناعه النغم ترى مش حاجه سهله. صح. يعني هو شيء يحتاج اول شيء تذوق، يحتاج اول شيء، ثاني شيء وعي، يحتاج يعني ادراك بالاشياء اللي حولك. هذا شيء مهم جدا. عشان كذا احنا نلعبكم لعبه اليوم. حلو. لعبه جميله. يا سلام. بس حتبدا من هنا. انا عن نفسي من هنا. انا عن نفسي لما اتفقنا انا وجهاد على اللعبه انا مره تحمست. جميل. جهاد صراحه الموسم ده ما انت حاربنا من الالعاب يا حبيبي صراحه. يعني هذه اللعبه يا حبيبي حتورينا امكانيه صناعه النغم، الصوت اللي يطلع علشان ياثر تاثير معين، وهذا مهم جدا. اللي نحتاجه منكم الان انكم تصنعوا لنا مؤثرات صوتيه على ايش؟ على مشهد. حنشوف المشهد اول وبعد ذلك ناخذ كل واحد يبني فكره. حلو. يعني ايش رايكم؟ فكره حلوه. يا سلام كويس. شوفوا المشهد معانا. يلا. هذا مذهل صحيح. إنها أفضل آلة صنعوها. هكذا نصل إلى مستوى جديد من مستويات الكسل ووبسي. هل تعطلت؟ فهمتوا المشهد؟ المشهد ما فيه شيء، يعني فيه تعثر، فيه حوار هذا فيه موقف صار، فنحتاج انك انت اعطينا خيالك. يعني ايوه اعطينا خيالك. عيدوا لنا المشهد مره ثانيه علشان الشباب يستوعبوا ايش ممكن. كانوا مبسوطين بعدين. ايوه صارت مشكله عشان يقسموا المشهد. يلا عيد المشهد. ارفع الصوت. إنها أفضل آلة صنعوها. هكذا نصل إلى مستوى جديد من مستويات الكسل ووبسي. هل تعطلت؟ طبعا قبل ما تبدأ لازم أول شيء تتجرد من شخصيتك، تلبس شخصية ايش؟ شخصية المشهد. ايوه كرتوني. حتى في طريقة أدائك، حتى في طريقة تفكيرك، حتى في طريقة تلحينك، لازم أنت تعيشنا المشهد. مبامس. لا ما ينفعش. الآن راح نبدأ من عندك يا شيخ سحاري. يا شيخ إبراهيم. سحاري بيبدأوا من عندك. تريد أن تهرب؟ أمين. الآن انسى المنشد، انسى إبراهيم سحاري، انسى كل شيء. الآن أبغاك توصل لي هنا إحساس. شوف مبسوط. المفروض تبدأ فيه المشهد. خلي اللي يشوف المشهد ينسى إنه في واحد اسمه إبراهيم سحاري قاعد يأدي. يا سلام. قاعد إيش؟ قاعد يعيش. قاعد يجهز كاركترات. يلا. جاهز؟ جاهز. ايش يسوي؟ ايش تسوي؟ انت شفت مؤثرات صوتية. مؤثرات صوتية. اهات. اهات يا سلام. بالضبط. اهات. انا حسب تقول لا اهات. ايش تقول؟ ايش فائدتك انت عندك صوت حلو؟ لا انا كنت بقلد يا عمران. لا يا حبيبي. لا ايش الفائدة؟ ادري تبغى جاهز يا سحاري؟ ها؟ جاهز؟ وسط. يلا نبدأ مع سحاري. نبدأ. وطوا لنا صوت المشهد وارفعوا لنا صوت سحاري. ارسم المشهد صح.
دم دم دار دم درم دم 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 دار دم درم دم دم دارم دم درم درم دم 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 انه كانوا مبسوطين فجأة خافوا. لا لا لا, لا. ايه يحتاج لك شويه. فارس مستعد والله عشان والله هذا تنفيذ فوكل عليه فلوس. يلا يلا نبدا مع فارس. بيشغلوا له بيجيبوا له ايوه يلا شغل فارس. ها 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 في النهاية انقلب فوق. فينا الفوز. في النهاية انقلب فوق. ضحك انه ضحك يعني ده لا كيف ضحك بالنهاية. يلا مجدي. كلنا حنضحك. لا يدينا بالله لا يقص الجوال. مجدي يلا اعطونا مشي مره ثانيه. يلا مجدي روح. ابى اسمع. تين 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 يا مجدي يا مجدي ليه سوى كذا؟ معاهم انه معاهم ذاك لا اقول لك سوى السياره اعطونا عبد الله محضار يلا. يلا ابو عاصم يلا ابو عاصم. ابو عاصم. بوم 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 para pa pom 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 para pa pom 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 para pa pom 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 pom. سلام. الله عليك يا الله عليك. طيب سبلي تحفة. يلا سبلي. انا يلا ايه مين موال سبلي موال. يلا سبلي. والله اني ذا الحين ناسي اول. لا بسرعه. لا عيدونا مشهد لازم تبدا من البدايه يا حبيبي. يلا عيد المشهد يلا معليش يلا. الله اقرب اثنين صراحه مجدي طيب سفلي. جميل. عشان تعرفوا كيف طريقه توزيع عشان تعرفوا كيف طريقه توزيع المؤثرات هذه على المشاهد. مؤثرات تصويريه. اي انت كشخص كفرد ما يمديك تأدي هذا الاداء لحالك، لازم يكون الاداء جماعي. صحيح. علشان كذا نبغى نأدي ايش مع بعض. اوكي، لكن حنوزع ادوار. حنخلي الريتم البوم بوم بوم عند مين؟ طيب حنخلي فيه شيء، حاجه زي الارضيات حتكون عند فارس. يا سلام. في حاجه حتكون مختلفه فيها زي التوقيع اللي هي وقت القلبة قلبة السيارة. ايوه كلها من البدايه. المؤثرات البدايه زمن معين يكون هنا. ايوه حتكون عند مجدي وسحاري حنسوي لنا مؤثرات مختلفه، و عبد الله السفلي حنسوي لنا حاجه مختلفه. اوكي تمام. نبغى نبدا مع بعض. انا الضربات ها؟ لا انت الارضيات. طيب لا. ايوه حيصير كورات. في التترا شيء والبوم بوم بوم شيء. طيب علشان
نبغى اول شيء نحس كيف اول شيء كان في رعب، بعدين صار في اثاره، وبعدين كيف قفل المشهد. اوكي جاهزين؟ يلا 1 2 يلا جاهزين 1 2 يلا. ايش قاعد تسوي سحاري يا شو اسمه؟ قاعد اشوف شوف لي ما ينفع. لا هذا يقول شيء ودا شيء ودا شيء ما تعرف فين عيد والله. خلينا انت نوحد. اندمج. طيب. نوحد حاجه معينه. جميل. لا ما توحد شيء واحد. طيب. انت اندمج، انت الان عندك شيء خط معين. اوكي اندمج، وانت كمان نبغى نسمع اصواتكم. فهمتك. طيب لا حد يهمس، نبغى نسمع اصواتكم. اوكي زي سوي شيء، بوم بوم. زي سوي هارموني. شيء ياثر. انا اقول الشيء الثاني قرار. اسمع اللي جواب. جنبك، لا تمشي في خط لحالك. في واحد قاعد يأدي بطبقه معينه، لا تأدي بطبقه ثانيه. اسمعوني انا يلا ها. انت ايش؟ هذا اللي حيعطينا النزله. انت ايش؟ خلاص يلا انا مجموعتنا جاهزه ومحضر معانا كمان. بس يلا، السوق يلا. شكله شاك اليوم. يلا عاد ادخل يا واد. 1 ارفعوا لي اصواتكم نسمعكم. 1 2 يلا تعال. والله مشهد لحالك. تمام صح؟ تمام صح؟ انت فينك يا محضار عن المسلسل؟ وينك عبد الله ابوي لعبتي وعن هذه. خريف وعن الاشياء دي؟ لعبتي. لا هذه